يا حمزة البطاقة الحمراء لا تخص الملاعب. شوف الملاعب كم هي جميلة، خلينا نزيد نتمتعوا بهذه الملاعب وهذه الصور، هذه التحفة المتواجدة في قلب المغرب الشقيق. تقريبا كل إفريقيا لم تكن، أو في الشرق الأوسط لم تكن تملك ملاعب مثل هذه. السلام عليكم الإخوان، تحياتي لكم جميعا. اليوم غادي نشوف إن شاء الله الإعلام الجزائري كيفاش تكلم على الملاعب المغربية وكيفاش الإعلام التونسي رد عليهم، وكان شيئا ما قاسي على الرد عليهم. نتابعوا جميع بلا ما نطول عليكم. هذا ملعب مولاي عبد الله، حتى في اوروبا الشرقيه ما كانش عندهم ملاعب. هذا هو جماليه هذا الملعب الرائع الذي ايضا تم ترميمه. هذا الملعب الجميل وهذه الملاعب الجميله. لما اشوف اماميه شو ما عادش تقارنها بالمغرب، خاطر راهم بالميكرو هربوا بينا هروب. مانيش نقارن انا. هو يقارن عبد الستار قارن، انا والله لا قارنت، وريتك الفيديو كاو. انا عبد الستار ما تتقارنش. كله مع شوف عام 2014 لعبت في المغرب، انا لعبت في الرجاء، وتشوف الملاعب اللي عندهم عام 2014، وشوف انت الاكاديميه اللي عندهم محمد السادس، حاجه راهم من وراء الخيال، راهم حاجه راهم معناتها حتى في اوروبا هم عندهم عندهم الملاعب، عندهم المتاحف، عندهم الاكاديميه نتاع محمد السادس، عندهم السياحه، عندهم السياحه. دونك معناتها هربوا بينا هروب الحقيقه. اعطينا الملاعب داخل الملاعب، خاصه شاهدوا الارضيات. هذه ارضيه ملعب مولاي عبد الله. رسالتي لهم ان يحافظوا على هذا الصرح، على هذا المعلم وعلى هذه الملاعب العالميه. احكينا شوي على المغرب، احكينا على الارضيه في المغرب. كاليتي تختلف برشا، على خاطر الملاعب في المغرب فما شركه خاصه اللي هي ماخذه على عاتقها الملاعب الكل، خاصه ارضيه الملاعب والكاليتي نتاع الغازون. فما معناها دي سبيسياليست ودي زاباري جايبينهم من برا، وشركه ما نجموش نسميو اسمها، لكن هي اللي هي شركه اوروبيه. لا شركه مغربيه، شركه مغربيه، لكن عندها ماخذه معدات اوروبيه، وتجيب حتى اخصائيين من اوروبا. في بعض الاحيان نبداو في حصه تمارين يوخروا شويه التمارين، لانه فما صيانه والا فما عمليه تفقد الملعب من قبل الشركه هذه. معناها ما تعطيك الملعب الا ما تبدا الحاله نتاعو براتيكمون. معناها لو قمنا بمقارنه مع الموجود في اوروبا بالنسبه لحاله العشب في المغرب براتيكمون نفس الكاليتي وفما حتى بعض الملاعب اللي افضل شويه، على خاطر فما صور كي تشوفهم الحقيقه. معناها في بعض الاحيان مثلا ملعب بركان اول ما تدخل عندك لامبريسيون انه ملعب عشب اصطناعي، تلمو معناها العشب اخضر والنوعيه معناها مشكل، تلقى معناها الارضيه صلبه، تلقى الكاليتي معناها ممتازه جدا، تخليك حتى تلعب الكره وتتمتع بالكره، ما تلقاش ديفيكولتي حتى في معناها في كسوا في سورتو في لي جيست تكنيك، في الفراب دو بال، باش تلعب كره لي باس قصار كل. دونك راهو هذوما في كل مدينه تلقى زوج ثلاثه ملاعب. يغيرك انه الطقس نتاع المغرب يشبه طقسنا. طبعا هذا هو ملعب مولاي عبد الله الجميل والجميل جدا، احد الملاعب العالميه التي نفتخر ونعتز بانها متواجده في بلد شقيق مثل المغرب. وتحبوا تقارنوا، باش تقارنوا كان الا العمل اللي يجيب، الا لو طرافاي يا سي خونا الملك كرة القدم. يا الناس اللي تحبوا تتبعوا كرة القدم وتحبوا الحق، ما تحبوش الكذب. لا كوب دي موند هذيك الله هذيك يحب يخدم ينال، ما تخدمش يجوزوا الناس عليك كي تيجي في، وانت راك مازالك تولي كيما هذيك اللي خرجوها من حاجه مليحه افونسي لاري، تقعد غير افونسي لاري ما تافونسيش. عطيتك هذا مثال في بلاصتو يا سي خونا. البنية التحتية ككل، السياحة، النزل، القطار السريع التي جي في اللي باش يكون حاضر بقوة في المغرب للربط بين المدن المونديالية. دونك المغرب تستعد إلى أو تستعد لاحتضان كأس العالم 2030 رفقة البرتغال واسبانيا. عارفين ما كل دولة متقدمة لازم تلقى فيها المواصلات، يعني من أعلى طراز والاتصالات من أعلى طراز، النقل مهم جدا من أعلى طراز. هذول من الحاجات المهمة برشا. اليوم المغرب عرفت على شنو تبني مشاريعها، عرفت على شنو يعني تخلي شعبها اليوم يفتخر يعني بالبنية التحتية اللي عنده. العالم الكل نصور يحكي على المغرب. فوزي لقجع قال معناها أنه كأس أفريقيا جاية باش تكون ولا ما صارتش معناها في تاريخ كرة القدم الأفريقية، من تيرانات من الانفراستركتور اللي عملوها. يعطيهم الصحة نحيوهم احنا كتوانسة، معناها المغاربة الجزائرية هذوما كل معناها اخواتنا. حاجة تفرح، لأنه
المغرب، نجاح المغرب يعني نجاح شمال افريقيا، نجاح ليبيا تونس الجزائر، حاجه يعني ما نجموش ننكرها. نتمناو انه القادم يكون افضل لانه المغرب، شوف المغرب متاثره برشا يعني باسبانيا وتاريخ اسبانيا يعني والمنشات والبنيه التحتيه غاديكا، دونك حاجه مهمه برشا. فانا نقول لهم برافو يعطيكم الصحه. واردت اليوم ان اضع اسقاط على ما يحدث في البطوله الوطنيه في وقت احنا هنا ما زالت الناس ما على بلاش وين تلعب، ما عندهاش ملاعب، نضربوا على شكون يقعد في الجنوب او في المدرج الجنوبي في ملعب 5 جوية منعرج، شكون يقعد في المدرج او المنعرج الشمالي. الناس راهي تتطور وراهم جيراننا ما همش بعاد علينا كثير. الفريق راهو يحقق في القاب وراهو يتطور من عام الى عام ويريد ان يصل. هذا هو الهدف، والهدف هذا ياتي بعد المركز والنادي تاع الفريق وبعد الملاعب الجواريه اللي عندهم. تصوروا اين وصلوا اليوم، شاهدوا والله نغيروا برك، احنا ما راناش نحسدوا، ولكن ماذا احنا دير على الاقل تعاند في مراكز في ملاعب كما دارت ليون في فرنسا. باريس سان جيرمان ما عندهمش ملعب تاعهم، راح يديروا ملعب واعطاو التوقيت وقتاش يخلص. هاو الملعب في اون دي ملعب رائع، ولكن يا ريت الدوله الجزائريه تعاند المغرب فقط. هذا الملعب الرائع لهذا الملعب الجديد بقياده الرئيس الجامعه المغربيه فوزي لكجع، كان لما وضع البرنامج تاعو الهدف تاعو الاول قال لهم اننا نبنيو هذا الصرح، هذا الملعب، قال لهم هذا هو الاوبجيكتيف تاعي نيميرو 1 باش يولي عندنا ملعب خاص. شوفوا الناس كيفاش راهي تتطور، كيفاش راهي تعمل، كيفاش راهي تخمم على بلادها، لانه هذا عمل لصالح الوطن ايضا. لما يولي عندك ملعب بحجم هذا الملعب الرائع اللي تم تصميمه هكذا اون دي، لكن راح تشاهدوه بعد مده زمنيه محدده. هذا الملعب الرائع علي بن شيخ، امور مثل هذه نتمنى نكونوا عايشين ونشوفوها في نوادينا الجزائريه، لما لا؟ ان شاء الله هذا واش نتمنى. الملعب ما عندي ما نقول واش المشروع هذا مشروع روعه. شوف الناس وين لحقت يا اخي، ماشي قال نقولوا لونجلترا عندهم تقاليد فوتبول صح، عندهم ولا مش عارف، ولا السعوديه عندهم الاموال ولا الصفات ديالهم كلوب بيان اورغانيزي. علاش شاك فوا نتايا تمد ليكزومبل بهم؟ قلت لك هما ممكن مارسي ما عندهمش واش عندهم هادو، صح؟ الله ما تزيدش تمثل بهذا. شوف ذاك الملعب هما يشوفوا لبعيد، هذا الملعب يولي يدخلهم العجب، باسكو لي بوتيك لي ماغازان لي كدا الفندق كاين فيه كلش العجب. ولوبجيكتيف تاعهم قلتها انت بيان، ولا ما داوش كوب دي موند في هذا وما يديوها في هذا الملعب، بهذا الملعب، ولا ما داوهاش في هذه العوام اللي كاين يديوها بهذا الملعب. هم الاوبجيكتيف تاعهم توجور نروح بعيد، نحوس وين نافونس. فطومه شنو سمعت من بعض القنوات الجزائرية؟ قال لك ملعب مولاي عبد الله فوتوشوب، قال ذكاء اصطناعي. يا اخي تحبوا تطيحوا حاجه باهيه كيما هذه؟ والله يا محمد كي سمعتهم قلت هذم الناس ما عندهمش حل اخر، الغيرة عمايتهم. العالم الكل شاف الصور والفيديوهات، المواقع الاوروبيه كتبت، الصحافه العالميه باركت، وانت تقول فوتوشوب؟ بالله زيونه من الهبال. يا اخي الماتش واضح، المغرب يخدم يبني يفرح شعبه، ولوخين ما عندهم كان هضره الفارغه. ملعب مولاي عبد الله في حلاته جديده تحفه، قصر رياضي يشرف القاره. يا أخي كيفاش تحبهم يصدقوا؟ ما عندهمش في بلادهم ملاعب بالنظافة وبالجمال هذا، يدرك طبيعي يسخروا. أما الحقيقة تبقى، المغرب سبق بخطوات كبار. وكي يقولوا ذكاء اصطناعي نحب نجاوبهم المغرب يخدم بعقلية ذكية، أما انتوما باقين بعقلية قديمة، الفرق شاسع برشا. بالضبط، وهاو الدرس، بدل ما تضحكوا وتشككوا تعلموا تخدموا وتبنيوا. راهو النجاح ما يجيش بالسخرية، النجاح يجي بالعمل. المغرب اليوم عطى صورة باهية للعالم الكل، وملعب مولاي عبد الله في بلاصتو حي يتصور ويتشاف، أما انتوما ما عندكم كالكلام. إيه محمد، في كلمة واحدة، اللي يقول فوتوشوب ولا ذكاء اصطناعي راهو يضحك على روحه مش على المغرب. يا اخي ايش عملنا بيكم؟ بدل ما تفرحوا بجيرانكم وتصفقوا لهم، كل مرة تتحيلوا وتطيحوا من قيمة المغرب. برا شوفوا بلادكم قبل ما تهبطوا على غيركم. يا ربي عيب كبير عليكم، ملعب كيما مولاي عبد الله يشرف افريقيا كامله، وانتم ما لقيتوه كنت تخرجوا اشاعات وتكذبوا، عيب والله. هاو نقولها بالفم المليان، المغرب سبقكم بسنين ضوئيه وما عادش تنجموا تلحقوه. الملاعب، التنظيم، البنيه التحتيه، كل شيء واضح قدام العالم.